مش هنمشي فعلا الا لما تبقى مرفوعه الرايه. ده شعارنا كلنا، شعار كل مصري موجود. احنا النهارده هنتكلم عن معنى جميل، معنى داخلي داخل كل انسان فينا، وتحديدا داخل كل مصري. خلينا متحيزين شويه في الفتره دي. هو معنى الانتماء. هل بالفعل احنا عندنا انتماء لهذا الوطن؟ هل انتمائنا بيعود للقديم؟ هل احنا من الاساس من زمان قوي، من وراثتنا من ايام الفراعنه، هل بالفعل جوانا هذا الانتماء؟ طب ندور عليه ازاي ونطلعه ازاي للي ما عندوش؟ وان كنت اشك، لان الفتره اللي فاتت دي اثبتت بالفعل انتماء ان المصريين وقت الشده بيبانوا قوي. النهارده مزيد من التفاصيل عن هذا الموضوع معانا ومع حضراتكم الاستاذه عزه سليمان، الباحثه في الحضاره المصريه. برحب بحضرتك واهلا بيكي معانا. اهلا بيكي. معنى كلمه الانتماء معنى جميل ومعنى كبير، يعني بنحاول نعلمه لاولادنا، لكن هل بالفعل ليه اصول من زمان؟ هل دي حاجه احنا متوارثينها من زمان جوانا؟ بس عايزين نفهم انه الانتماء انه معناه هو عكس الانانيه والذاتيه. الانتماء معناه ان انت تبقي مستعده ان انت تتخلي عن الغريزه ان انت تحافظي على حياتك مقابل انتمائك لشيء معين، لعيلتك، لقبيله، لمجتمعك. ان انت مستعده تضحي بحياتك وسعادتك في الدنيا مقابل ما تؤمني بيه اللي بتنتمي ليهم. واعظم واسمى مظاهر الانتماء هو الانتماء للوطن. اللي احنا المصريين بكل فخر اول شعب في العالم اتخلق عندنا الانتماء. احنا من 10,000 سنة واحنا بدأ عندنا انتمائنا لمصر، لأرض مصر. قبل ما نعمل دولتنا المصرية من 7,000 سنة، أول دولة في التاريخ. احنا يعني لما كنا عايشين في الجنوب في المطر، كان في الخضرة. لما جف الجنوب وقلت المية وحصل تصحر، اضطرينا ان احنا ننزل وادي النيل نقتحمه ونعمره ونهذبه. لقينا ان احنا محتاجين ضروري قوي ان احنا نتفاهم مع بعض، نشارك بعض، نتعاون كويس جدا، ننظم حياتنا سوا. هذبنا النيل، مجرى النيل، يعني قضينا على المستنقعات، ردمناها، قضينا على الأحراش، نظمنا مية الري. مية الري يعني زي ما قال جمال حمدان انه عبقريه المكان والجغرافيا المصريه هي اللي خلقت مصر وعملت الحضاره المصريه. ده من 10,000 سنه. من 10,000 سنه. وانتمائنا لارض ارضنا، لان طبعا على قد ما شقينا وتعبنا وجهدنا ان احنا نهذب وادي النيل ونخليه صالح للحياه، يعني خلتنا مرتبطين جدا بارضنا المصريه، وبالتالي هي اللي ساعدت على قيام الدوله المصريه من 7,000 سنه. وده نشأة الانتماء. ولو عايزين نعرف أهمية الانتماء، خلينا نقارن بين انتمائنا احنا بدايته في مصر من 10,000 سنة وبين الانتماءات الوطنية في مثلا أوروبا الغربية. هنلاقي أن الانتماء للوطن في أوروبا الغربية بدأ بعد عصر النهضة، يعني من حوالي 400 سنة. ولو قلنا تاني دولة بعد مصر بدأ فيها الانتماء للوطن هي إنجلترا، يعني حوالي 800 سنة. قارني حضرتك بين الانتماء للوطن 10,000 سنة و800 سنة. شوفي ده يفهمك يعني ايه انتماء المصري لوطنه مصر. طيب، هل احنا عندنا رسم بياني؟ يعني ساعات بيبقى فيه ارتفاع للاحساس بالانتماء وانخفاض، ولا احنا ثابتين على هذه المشاعر؟ لا، احنا ممكن بنقيسه بالتطور. الانتماء، احنا الانتماء كان دايما بيبقى قوي جدا، الا لما بيحصل بعد الثورات او ما شابه، او مع تدخلات اجنبيه. الانتماء بيضعف في مصر لما حاجتين اساسيتين. لو اتكلمنا مصر اللي بيسموها فرعونيه، هنلاقي انه لما مصر كانت قايمه انه على اساس العداله، ماعت. العداله معناها الحق، العدل، الهماعة والفضيلة. لما ماعت بتتهز يبقى كأن عرش، كان في مفهومنا المصري كأنه عرش الإله اتهز، مصر بتتشقلب، الدنيا بتتلخبط. لكن الأساس نجاح مصر وتقدمها والحضارة هي ان العدل اساس الملك. دي حاجة. الحاجة الثانية اللي كان دايما بتأثر على الانتماء هي التدخلات الأجنبية، ودي من 7,000 سنة لغاية النهاردة. هي مش مصرية، هي بتجمع كلهم. في الحقيقة انه ضعف الهوية المصرية، يعني انتماء معناها الشخصية القومية الوطنية، الهوية المصرية. وزي ما قلتي حضرتك عايزين نكون عندنا شوية
يعني يسموها شوفونيه، يسموها اللي يسموها، عايزين الاعتزاز بالوطن يبقى قوي جدا جدا. احنا ما عندناش حل الا ان احنا نقوي الانتماء لمصر عشان نقدر مصر تنهض وتقدر تقاوم كل المحاولات التدخل في شؤونها الداخليه. احنا لو هنتكلم ازاي ان احنا نقوي الانتماء، احنا محتاجين جدا جدا ان احنا نحيي الوطنيه المصريه. بمعنى احياء الوطنيه المصريه بالنسبه لنا هو مساله حياه او موت، مساله نكون او لا نكون. بمعنى ان احنا يعني لو بصينا على تاريخنا المصري هنلاقي ان احنا لما قامت اول ثوره من 4200 سنه، ازاي الملك العظيم امين نمحات الاول قدر ان هو يوحد المصريين زي الرئيس السيسي دلوقتي. فعلا في تشابه في الشخصيات قوي جدا. انه قدر يوحد المصريين، قدر يجمعنا ونحبه، وكان هو كفء قوي حازم واقام العدل. كل المصريين سواء، تطبيق القانون على الكل، ما فيش يعني ناس مفضلين على استثناءات. لا، يعني كان في الفتره دي كان بالفعل عداله وقانون وحزم وعمل قوي جدا. الملك العظيم ده عمل ايه؟ برضه زي ما عمل الرئيس السيسي، انه بيحاول يحيي الوطنيه المصريه. السيسي طلع في الامم المتحده قدام العالم كله لاول مره في التاريخ يهتف تحيا مصر 3 مرات. يعني هو كان بيهتف هناك واحنا بنهتف هنا وراه، بنردد وراه تحيا مصر. الامين نمحات الاول لما جه بعد اول ثوره مصريه عمل نفس الحكايه، احيا الوطنيه المصريه والقوميه المصريه. بمعنى عمل ايه؟ عرف المصريين تاريخهم، يعني مصادر قوه المصريين، الامجاد، عملنا، شوفوا الهرم عملناه ازاي، شوفوا الطب، شوفوا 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 شوفوا. وكان المثقفين اللي هم معاه، اللي لو قلنا مثلا واحد زي ايبور وير قال في بعض القصائد على المآسي اللي احنا مرينا بيها في الثوره، وبعد كده بيدي طاقه امل، بيقول بدأها بايه؟ تذكر تذكر، افتكر انت يا مصري عملت ايه؟ انت مش ضايع، لا انت قوي، انت بنيت الهرم، انت عملت طب، انت عملت هندسه، انت عملت حاجات كتيره جدا يعني عظيمة. ذكر بالامجاد واحيا كمان الروح اللي فيها مصرية. عزه يقدر ان هو يبني بيها. هي الطاقة دي اللي عملت قوة وقفزة مصرية جبارة جدا، زي القفزة اللي احنا بنتمناها كلنا طبيعي دلوقتي. طب ما كانش في متآمرين في العهد ده؟ كان في طبعا بالمحايلة أحيانا، بالقضاء عليهم أحيانا، بنفيهم أحيانا. وكان في شلة منافقين برضو، لأن في ناس دول ممكن دايما تبقى بالشكل دول موجودين. دول التعامل موجودين. بيكون لكن ازاي كان في هو الفترة الملك دي؟ الشاطر اللي أمين نمحات الأول كان بيحسن اختيار المعاونين، ودايما يقول لحكام الأقاليم احسن اختيار معاونيك، وخليك عادل، واقيم القانون على الكل، واسمع للفقير اللي جاي يشتكي لك، والغلبان زيه زي الغني، ما تفرقش بين المصريين. حتى وصل الامر ان هو في بعض الاماكن كان بيروح للمحافظات المصريه انه يشوف الناس بتشتكي من ايه. اللي كان احيا اللغه المصريه، احيا تاريخنا المصري. احنا محتاجين جدا، يعني لو كمان اتكلمنا ان احنا دلوقتي نحيي تاريخنا المصري زي ما كتبناه، احنا المصريين مش زي الحاقدين اللي عايزين يفهمونا على تاريخنا. احنا محتاجين كمان انه دلوقتي محتاجين برامج كتيره تتكلم عن الحضاره المصريه الثابته يستناها المصري، مش برنامج، برامج الناس تعرف تاريخها، وهتبقى شعور قوي جدا بالفخر والاعتزاز. هيخلي ان احنا طاقتنا تتضرب في يعني طاقه كبيره جدا محدش يقدر عليها. محمد علي لما احيا الوطنيه المصريه يعني بقت قوة مصر، قوة في خلال 10 سنين جبارة. قدر ان هو يبني جيش مصري قوي. كان عندنا اقوى الاساطيل في العالم، كان عندنا يعني قدرنا نقضي على كل المتآمرين بره مصر. المتآمرين دايما بيجوا من بره مصر للاسف، شرقا وغربا، يعني من كل مكان. اللي هو قدر يعمل قوة جبارة، قوة اقتصادية جبارة. فعشان كده الغرب فعلا بصراحة، مش غرب بس، غرب وشرق، دايما منين ما مصر بتحاول ان هي تقوم وتحيي الوطنية المصرية والانتماء لمصر، تحاول تضربها. يعني ضربوا محمد علي، وقفوه وحاربوه، وقفوه عند حده، ولكن عملنا انجازات برضو قوية جدا. هيحاولوا ان هم يضربوا. لو بصينا احمد عرابي لما عمل ثورته اللي هي ثوره الجيش، اللي هو كان وزير الدفاع، لما عمل ثورته
اتسمت في مصر ثورة الفلاحين القومية، بما ان الجيش كان معظمه من الفلاحين، فانه اتسمت ثورة الفلاحين القومية. صحيح ان هي اتضربت ولكن حققت انجازات. لما نشوف في بداية القرن الماضي هنلاقي انه بعتوا لنا الانجليز، بعتوا لنا جمال الدين الافغاني انه يقول لا يا مصريين، لما بدات الروح الوطنيه قويه جدا لسه من ايام محمد علي، فانتوا لا، لابد الانتماء يكون للدين قبل الوطن، انما هو العكس، الدين لله والوطن زي للجميع. ما كان بيحصل في الفتره اللي فاتت دي. بالظبط. يعني احنا دايما بنقول ما اشبه اليوم بالامس. بالظبط. يعني كل حاجه بتحصل حصلت قبل كده. بالظبط. وعايزين نستفيد من اللي كل ما فات. نحاول نقوم يضربونا، كل ما نحاول نقوم يضربونا. جابوا لنا جمال الدين الافغاني، بعدها جابوا لنا اللورد ليمبي، المندوب السامي البريطاني، علشان يحاول يفرق ويعمل فتنه طائفيه ويستخدم الدين في مصر. فشل وراح انجلترا وكتب مقولته الشهيره ان انا ما قدرتش، وانه لقيت ان الفرق الوحيد بين المصريين انه لما ده بيصلي بيدخل الجامع وده يصلي بيدخل الكنيسه، ده الفرق الواحد، مش هتقدر عليهم لان احنا واحده لان حضارتنا وجذورنا المصريه الممتده بحدودها الجغرافيه وعمقها التاريخي من 7000 سنه لسه هي اللي مخلينا قادرين نقف على رجلنا بنفس الحدود، محدش قدر علينا ومش هيقدروا علينا. ف يعني طب الشباب دلوقتي، الشباب ده طاقه كبيره جدا، والشباب عندهم انتماء، ما حدش يقدر انه يشكك في انتمائهم. بالظبط. دي حقيقه، بس ازاي فعلا نوجه هذا الانتماء التوجيه الصحيح؟ لان الشباب عنده روح الاندفاع، يعني حتى التعقل بيبقى اقل شويه، فازاي ان انا اوظف هذا الانتماء بالشكل الصح لو خدناه مقارنه بما حدث فيما قبل في العصور القديمه؟ هنقول تاني انه التاريخ بيقول ان ما فيش مره احنا مصر قدرت تعمل فيها قفزه جباره، سواء اللي بيسموها مصر الفرعونيه او الحديثه، الا باحياء الروح الوطنيه، انك تشرح التاريخ المصري بمنتهى الشجاعه للمصريين زي ما احنا كتبناه، مش زي الاخرين ما قالوا علينا. نشرحه من كتبنا، نشرحه صح. المشكله من يكتب التاريخ الان؟ لو اتكلمنا حتى على تاريخنا حضرتك المعاصر، احنا محتاجين ترجمه، والتاريخ مترجم، احنا تاريخنا مترجم. ادياننا المصريه القديمه اللي للاسف ان معظم المصريين يعني مش فاهمين الاديان المصريه القديمه، ودي مبعداهم شويه عن المجد المصري بدعوى انها حضاره كانت وثنيه او ما شابه، ولكن هي كانت حضاره عظيمه جدا. والاديان احنا اول شعب في العالم نعرف ربنا، وصلنا لربنا. يعني ازاي، يعني انجاز عظيم جدا زي كده، ازاي احنا ما يكونش ده قدامنا ونكون عارفينه كويس ونشرح الاديان دي كانت بتقول ايه؟ يعني ليه احنا خايفين منها؟ دي هتربط المصري. احنا اول ما قلنا جنه ونار وحساب وضمير واخلاق، احنا عندنا حضاره وكنز وتراث قوي جدا. هي ممكن ناخدها نغير المفردات شويه، عشان ممكن بعض المفردات تؤخذ على هذا الموضوع. يعني لما نتكلم نقول احنا عندنا حضاره، وكان عندنا ما قبل ان يظهر الاديان السماويه، كان حتى كان اللي موجودين كانوا موحدين بالله سبحانه وتعالى. فبكده ممكن عشان ما يبقاش يتصيدوا اللي هم المغرضين بعض الاخطاء اللي ممكن يدخلوا منها وتبقى مغزى. بصوا هم بيدوروا على الوثنيه وبيدوروا على وعلى وعلى. ما احنا لو شرحنا واللغه المصريه تحديدا زي ما بيقولوا وفي اللغه تكمن الاسرار. لو شرحنا بدانا نعلم المصريين لغتهم، الامور هتتفهم صح. هنعرف ايه المستخبي. بعدين عمرك حضرتك دايما زي ما هم واقفين لك على حضارتك المصريه وتاريخك ومجدك، واقفين لك برضو دلوقتي بطرق تانية، بالارهاب، بكل ما يستطيعوا من امكانيات. هم مش هيبطلوا لانه الخارج، بس احنا هنفضل زي ما احنا، هنفضل ونعلم تاريخنا بمنتهى الجرأة ومش خايفين من حد. أكيد. أنا بشكر حضرتك جدا، ويا رب فعلا يظل هذا الشعور بالانتماء لهذا الوطن مش بنفس الحجم، بأعلى كمان بإذن الله. شكرا لحضرتك، نورتينا وأهلا بيكي. مشاهدينا بكده بنكون وصلنا مع حضراتكم لنهاية حلقتنا النهارده من زينة. بكرة إن شاء الله لقاء جديد وأسرة جديدة في زينة.